يا شباب، زمان المصنع كان بيتقاس بعدد العمال والأرض بعدد الفلاحين. النهارده الموازين اتقلبت بالكامل، شريحة سيليكون واحدة بقت بتدير مصنع كامل وتراقب آلاف النباتات في نفس اللحظة بدقة أعلى وتكلفة أقل. وده اسمه اوتوميشن، مش مجرد تطوير، ده إعادة تعريف للشغل نفسه. والسؤال هنا، هل عصر العرق انتهى فعلا ولا احنا داخلين على لعبة جديدة قوانينها مختلفة؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر اي اي ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. حلقة النهاردة بنتكلم عن تحول خطير جدا، مش بس في الصناعة لكن في مفهوم العمل نفسه. احنا بنتحرك من عالم قائم على الجهد البدني لعالم قائم على الذكاء والتنظيم، واللي مش هيفهم التحول ده ممكن يخرج من اللعبة بالكامل. تعالوا نفهم الصورة بشكل أوضح. لو حابب تعرف هل الأتمتة فعلا هتستبدل العمالة اليدوية بالكامل، وإيه الفرق بين المصنع التقليدي والمصنع الذكي، والسؤال الأهم، لو الآلة بقت أذكى وأسرع وأرخص، فين مكان الإنسان في المعادلة؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. من العمالة إلى الأوتوميشن، متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفهم التحول من جذوره بشكل أعمق. زمان الإنتاج كان معادلة بسيطة جدا، عدد عمال أكبر يساوي إنتاج أعلى، وكان ده المنطق السائد في المصانع والمزارع. لكن المعادلة دي كان فيها مشكلة كبيرة، إنها معتمدة على حدود الإنسان. البشر عندهم حدود في السرعة، في التركيز، وفي القدرة على الاستمرار لفترات طويلة. وكمان نسبة الخطأ كانت دايما موجودة، وده كان بيأثر على الجودة وعلى التكلفة النهائية. وهنا دخلت اوتوميشن، مش كأداة مساعدة بس، لكن كنموذج تشغيل كامل. الأنظمة المؤتمتة بتشتغل 24 ساعة بدون توقف، بدقة ثابتة، بدون إرهاق، وبنفس الأداء في كل مرة. وده معناه إن الإنتاج بقى أكثر استقراراً وأكثر قابلية للتوسع. وده بيخلينا في مفهوم مهم جداً، سكيلابيليتي، يعني تقدر تزود الإنتاج من غير ما تزود عدد العمال بنفس النسبة، لكن عن طريق توسيع النظام نفسه. وده بيقلل التكلفة بشكل كبير على المدى الطويل، وبيخلي الجودة ثابتة ويمكن تحسينها بشكل مستمر. كمان اوتوميشن بتقلل الاعتماد على العنصر البشري في المهام المتكررة، وتخلي الإنسان يركز على المهام الأعلى قيمة زي التخطيط والتحليل والابتكار. وده أدى لتحول جذري جدا من نموذج الاعتماد على العدد لنموذج الاعتماد على الكفاءة والذكاء. المصنع الذكي النهارده مش محتاج آلاف العمال، لكن محتاج نظام متكامل يعرف يدير العمليات، يحلل الذكاء، ويحسن نفسه باستمرار. وده مش مجرد تطور صناعي، ده تغيير في قواعد اللعبة بالكامل، واللي مش هيفهمه هيلاقي نفسه بره المنافسة بسرعة البرق. المصنع الذكي عقل رقمي يدير كل شيء. المصنع الذكي مش مجرد مكان فيه روبوتات متطورة، ده في الحقيقة نظام رقمي متكامل بالكامل، بيشتغل زي عقل مركزي، بيراقب كل حاجة وبيفهم كل حاجة ويتخذ قرارات بشكل لحظي. كل نقطة في خط الإنتاج عليها سنسورز بتجمع بيانات باستمرار عن الحرارة، السرعة، معدل الإنتاج، وجودة المنتج. البيانات دي بتنتقل فورا لأنظمة AI تحلل في نفس اللحظة، ويتم اتخاذ قرارات فورية بناء عليها. لو في أي انحراف بسيط في الأداء، النظام يكتشفه فورا، مش بعد ساعة ولا بعد يوم، في نفس اللحظة، ويبدأ يقترح حلول، وأحيانا ينفذ التعديل مباشرة بدون تدخل بشري. وده بيخلينا قدام مفهوم جديد تماما، مش مجرد اوتوميشن لكن انتليجنس اوتوميشن. أنظمة مش بس بتنفذ لكن بتفهم وتقرر. وده بيخلي المصنع أكثر كفاءة بشكل ملحوظ، لأن الأخطاء بتتصلح قبل ما تتفاقم، وأقل تكلفة لأن الهدر بيقل جدا، وأسرع في الإنتاج لأن كل حاجة متزامنة ومترابطة. كمان بيدخلنا في مستوى أعمق، سيلف اوبتمايزنج سيستمز، أنظمة عندها القدرة إنها تراقب نفسها وتتعلم من بياناتها وتحسن أدائها مع الوقت. وده معناه إن المصنع مش بس بيشتغل لكن بيتطور بشكل مستمر. وده الفرق الجوهري بين مصنع تقليدي ومصنع ذكي بيقوده عقل رقمي. واللي يملك العقل ده هو اللي يملك الكفاءة الحقيقية في السوق. مش بس الصناعة اللي اتغيرت، الزراعة كمان دخلت عصر جديد بالكامل، سمارت اجريكلتشر. خلينا نفهم الفكرة بشكل عملي. زمان المزارع كان بيعتمد على الخبرة، يبص على الأرض، يحس بالتربة، ويقرر يسقي أو يسمد.
لكن القرارات دي كانت تقريبية وممكن يحصل فيها هدر كبير في المية، في الأسمدة، وفي الوقت كمان. لكن النهاردة بقى عندنا سنسورز مزروعة في التربة نفسها بتقيس الرطوبة، درجة الحرارة، ونسبة العناصر الغذائية. في نفس اللحظة البيانات دي بتروح لأنظمة AI تتحلل فورا، قرار دقيق جدا. كل نبات محتاج ايه بالظبط، مش كل أرض ولا كل حقل، لكن كل نبات، وده فرق ضخم جدا. الري بقى ذكي مش عشوائي، التسميد بقى محسوب مش تقديري، والحصاد بقى في التوقيت المثالي. وده بيقلل الهدر بشكل كبير جدا ويزود الإنتاجية بشكل ملحوظ، وفي نفس الوقت بيحافظ على الموارد الطبيعية. وده يدخلنا في مفهوم مهم، بريسيشن اجريكلتشر، الزراعة الدقيقة اللي كل حاجة فيها محسوبة بالبيانات. وده غير دور المزارع نفسه، ما بقاش مجرد فلاح بيشتغل بإيده وبس، لكن بقى مدير نظام ذكي بيراقب ويفهم البيانات ويتخذ قرارات مبنية على تحليل دقيق. وده تحول كبير جدا، مش بس في الزراعة لكن في مفهوم العمل نفسه. قصة مزرعة بدون عمال. خليني أحكي لك مثال واقعي مبسط لكن معبر جدا عن اللي بيحصل دلوقتي. مزرعة كبيرة في دولة متقدمة قررت تعمل تجربة جريئة، إنها تعتمد بالكامل على التكنولوجيا. زرعوا الأرض بشكل طبيعي، لكن المختلف كان في الإدارة. ركبوا سنسورز في كل مكان، في التربة وفي الهواء وحوالين النبات. كل حاجة بقت متراقبة لحظيا. نظام AI كان متوصل بكل البيانات دي وبيحللها بشكل مستمر ويقرر كل خطوة، من الري للتسميد للمتابعة اليومية، حتى اكتشاف الأمراض كان بيتم بدري جدا قبل ما تنتشر. والأهم، كل ده كان بيحصل من غير تدخل بشري مباشر تقريبا. مفيش عمالة تقليدية، مفيش متابعة يدوية مستمرة، فقط إشراف عام من فريق صغير جدا. النتيجة كانت واضحة جدا، إنتاج أعلى بشكل ملحوظ، تكلفة أقل في التشغيل، وجودة أفضل في المحصول. مش بس كده، لكن استهلاك المياه والأسمدة قل بشكل كبير، وده خلى المزرعة أكثر استدامة. وهنا النقطة الأهم، الموضوع مش مجرد تقليل عمالة، لكن إعادة تعريف كاملة للزراعة، من نشاط يعتمد على الجهد البدني لنظام ذكي يعتمد على البيانات والتحليل. وده بيفتح باب مهم جدا، إن المستقبل مش للي بيشتغل أكتر لكن للي بيفهم أكتر. في النهاية الشغل مش بيختفي لكن بيتغير. اللي كان بيشتغل بإيده لازم يتعلم يشتغل بعقله، واللي يفهم التحول ده هو اللي هيكسب في المستقبل. سؤالي ليكم يا شباب، هل شايف إن الأتمتة تهديد ولا فرصة؟ وإنت مستعد تتعلم المهارات الجديدة ولا تفضل في النموذج القديم؟ اكتب رأيك. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.